descriptors هنا. Well, in general, a descriptor is an object attribute or instant attribute with a binding behavior. يعني بربط class to class أو object أو class to class to class أو بربط another class object to its own class. فمثلا هون خلقنا class Celsius inherits object وعملنا هون الميثود get set و delete. وتلاحظ one whose attribute access has been overridden طبعا by a method and the descriptor protocol. Those methods are get, set, and delete. So if any of those methods are defined for an object اللي هو object of this class, it is said to be a descriptor. So هون خلقنا method get. لاحظ تاخذ self و instance و owner. الانستنس هي object owner هو الكلاس لهاي الاوبجكت. اوكي، يعني مثلا لو خلقنا كلاس امان من خلقنا كلاس called عمان هنا هيها عمان حطينا فيها باس انتباري بس خلقنا منها object am instance والكلاس اسمها عمان. so am is an instance of عمان. so ما نقدر نحط الكلمة الثانية owner of am is عمان. okay, يعني عمان belongs to class am belongs to class عمان. so نستخدم descriptor هذا الأوبجكت نخلقه أول شيء. ليش نخلقه؟ عشان نستدعي الميثودز هذول gets و sets و delete. فخلقنا object of عمان. هسه descriptor بدنا نستدعي الميثود set عدينا لها am اللي هي instance of عمان ودرجة الحرارة 30. هي راحت هنا صار عندنا هنا set هنا صار descriptor هو السلف المستدعي. هاي صارت am والفاليو هاي راح تتحول إلى 30. فهاي am اللي هون instance لأنه we passed it dot value صار فيها 30 حولناها لفلوت. هسه get بدنا ناخذها فالديسكريبتور هي هون لاحظوا هي هون descriptor استدعى method get عدينا له am اللي هو object of عمان وعدينا له الاونر اللي هو هم سموها اونر بس هي الكلاس يعني عمان. اوكي، فايش صار عندنا print int get يعني احنا in get فاحنا موجودين في get الان return instance value فراح يرجع الانستنس هي am والفاليو فيها اللي حطيناها قبل شوية 30 هون راح يطبع هون 30. هسه نستخدم الديسكريبتور اوبجكت اللي خلقناه هون لكلاس سيلسيوس طبعا. فشو صار عندنا؟ بدنا نستدعي ديليت ونعدلها am اوبجكت لعمان. فلما نجي للديليت هاي بتصير am لأنه we pass am to it بعدين deleting طبعا the instance اللي هي am ونستخدم keyword delete اللي هي destroy the object زي destructor. فهسه لما نشتغل هون
Oops, and Celsius is not defined. Name Celsius. وين سلسيوس؟ شو السطر 24 هذا 24 بدنا نحط الأقواس هذول call the default constructor. جرب كمان مرة. Oops, name Celsius is not defined. 24 شو غلطانين بالتحريف احنا؟ 24 descriptor Celsius C capital هاي case sensitive ما هي. هسه كمان مرة نفس الاشي name Celsius is not defined. شو غلطانين بس Celsius. والحل نسخ هاي copy نجي لهون وبنحطها paste نعمل run. name descript is not defined. كمان غلطانين descript descriptor. اوبس هون هاي بدنا نرجعها الديسكريبت زي هيك. اوبس دي طلعت run. تخلصنا من الأخطاء. oops a man object has no attribute VD شكله غلطانين. a man a man the script that get am هاي لا صح. وين السطر الغلط؟ module 15 15 في شغلة زيادة طابعينها line 15 هاي البي دي لأن الضغط عملوه اوكي. فهسه لو في إله استدعيناها اوكي بس ما في هسه اوكي. هسه زبطت فيش أخطاء. نفس الاشي هسه بنقدر نخلق another class يعني مثلا هاي بنحولها copy and paste. بنحول هاي الزرقاء another class. هاي بنحولها ZM زرقاء وهاي زرقاء ZARKA وهاي راح تتحول زرقاء ZARQA وهاي راح تتحول ZM وهاي راح تتحول ZM. راح يعيد نفس العملية. بنحط هون print للزرقاء print حتى نميز عن القديمة. هون عندنا binding ربط اللي هي نربط لأي كلاس بمعنى آخر بس binds. هسه بدنا نعمل binds لهاي. نجرب. oops زرقاء is not defined. زرقاء ZM زرقاء name زرقاء is not defined. ولو ايش بسرعة ZARK هاي صح. زرقاء هاي صح. ZM اوبس بدنا نخلق الكلاس كمان مرة.
هاي بدنا نخلقها كوبي نحطها هنا وهاي بتصير زرقاء. جرب. اوكي هاي ظبطت لي زرقاء، فاحنا رحنا على انت وبعدين طبعنا الاوبجكت، بس وين الفاليو؟ ما طبعناش الفاليو، حطينا فيها الفاليو منين نجيب الفاليو؟ set return instance بدنا نعمل get. اوكي بدنا نروح على عمان print describe get. ليش ما طبعت هاي هون؟ وهاي هون لازم تطبع. إذا عدينا لها 30 هاي بدها تصير 90. نحط هاي 90 عمان 30 run and get deleting طبعا الأوبجكت، بس ليش ما طبعناش؟ بدنا نحطها وين؟ بدنا نحطها print كمان print. ما رجعناش الفاليو، رجعنا الفاليو، رجعنا instance من get. بدنا نعمل print اللي هي instance dot value. اوبس غلط. instance dot value. هسه لازم يطبع الفاليوز. اوكي هاي طبع الفاليوز، هاي واحدة 30. وين الزرقاء؟ هاي عمان، وعمان نمسح هاي مش مبينة. زرقاء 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 عمان 3 AM set print description get AM. هاي should be ZM مش AM. اوكي وهاي اوكي ZM run. اوكي هاي طبعها 90 للزي وطبع 30 للأيام، ونقدر نضل نعيد في العملية. شكرا.